السلام عليكم خواتاتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيات. انا وليت لكم بالجزء الثالث، si vous voulez نسموه الجزء الثالث تاع la vidéo تاع Missonnier. Toujours نكمل لكم مع الجزء اللي فيه البلاستيك. على بالي تحبوا بزاف وعندي بزاف les demandes على هذا الموضوع هذايا. Donc le côté تاع البلاستيك اللي جاي في بازار امينو في Missonnier. اللي حبت تعرف وين، راني حنخلي لها من بعد في اخر الفيديو نعاود نفهمكم وين جاي بازار امينو، وين يعني واش من جهة في Missonnier بالذات. Missonnier البنات اللي ما على بالهمش جاي في الجزائر العاصمة هكذا. Donc هذا le côté وين يبيعوا البلاستيك. سييت نكتب لكم على les prix اللي راني شافيه عليهم، هذه هي. وقعدوا الى اخر الفيديو البنات، ما تكرهوش، قعدوا الى اخر الفيديو. صورت لكم واحد الحانوت الثاني كنت صورته déjà من قبل وما حطيت لكمش فيه الاسعار، demandيتوا لي الاسعار ديالو تاع les tapis تاع les salles de bain، les cuisines et tout. Donc درته لكم بالاسعار كامل. وقعدوا الى اخر الفيديو شوفوا كامل هذاك الشيء اللي كاين، تاخذوا واحد الفكرة البنات. هاد باش نحطوا بين قوسين هاد الموضوع هدايا، ما رانيش نقول لكم اخرجوا كي راني ندير لكم هاد les vidéos. حاجة الاولانية اني نديرو في خاطر البنات اللي ما يخرجوش، donc باش يشلوا عويناتهم ويشوفوا واش كاين واش ما كاش. في خاطر تاني الناس اللي راهم يحوسوا على امور معينة. وشحال من وحده تقول لي يعني كنت نحوس على حاجة وشفتها في la vidéo، donc تروح directement باش ما تقعدش الدور، parce que ما راهيش تشكر. خذوا حذركم خواتاتي، ما تخرجوش هكذا لاتفه الاسباب. وانا هاد les vidéos اللي نحط لكم فيهم ماشي معناتها راني نخرج كل يوم، هذه تاني جاتني في التعليقات، ماشي معناتها راني نخرج كل يوم. انا تاني نخاف على روحي ونستحفظ على روحي، هذه باش يكون في علمكم، وناخذ الوقاية ديالي، يعني ان ناخذ باسباب الوقاية، والله المستعان على كل حال. Donc نخرج مرة كي يكون vraiment لازم عليا باش نخرج، وندير الكمامة ديالي bien sûr و le gel الناس هادشي كامل، ونصور بزاف الحوانت على خطره ومن بعد نحط لكم بالعقل. هذه البنات اللي كانوا حوسوا يفهموا في هذا الموضوع المفيد. البنات هذاك سكوتش الا كان شفتوه كامل دايرين عليه une grande ضجه كبيرة كما نقولوا، اللي يلصق مزوج جوايه، يلصق منا ومنا، يعني تقدري تلصقي فيه par exemple cadre اللي يكون ماشي ثقيل بزاف bien sûr، تلصقيه في الحيط بلا ما تثقبي الحيط et tout et tout. Donc voilà، هادوما موجود عنده ب 35000. وهام ليك كاين تاني بزاف حوايج واحد اخرين. هاي ليك. Donc نخليكم فرجه ممتعة حنوناتي، ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم. ما تنسونيش بتعليقاتكم الزينة، وما تنسونيش في الدعم ديالكم، اشتراك وتفعيل الجرس ولايكاتكم. نحبكم بزاف بزاف، قعدوا الى اخر الفيديو. سلام سلام. les yeux خليها مفتوحة، تحبي تغلطي لها بالهادوك. هاد السليلات شحال داروا؟ زوج ب 25. شابين، شوفوا هما واش دايرين فيهم. ها ديريها في salle de bain، ديريها في la chambre تحطي فيها ادوات المدرسية، وتحطيها ها ديري فيها les produits shampoing تاعك، ديري فيها الفاكهة، يعني multifonction. زوج ب 25. كاين ها الكبار هادو ما pour les tranches de pizza، ديري بيتزا كل واحد تحطي له الريسي تاعو، c'est en plastique ب 10000. كل واحد تحطي له la tranche نتاعو. Les boîtes هادو ما فين نشوفوهم، معليش نضربو طليله تذكيره فقط. هادو هما les séries تاع salle de bain ب20000، les poubelles عزكم الله 60000 هذوك من فوق. نحط له وحده. هادو هما دارو 10000، 39 من داخل هذا argenté. السلات هادو هما 50 دينار 5000، هادو هنا ب8000، هادو 7000. كيفاش يديرو فيهم ال doré وفيهم ال argent. ماهي هادو هما دارو 200 دينار على salle de bain تاعهم كامل شابين، normal décorer بيها. هاي لك décor même temps شيطه ولا فيصل ولا صراط ولا جويتو. سلات هادو هما les porte-gâteaux شابين، موديل جديد 75000. كانوا déjà des modèles من قبل هذا، بصح هادو جاب لها جديد جابوهم. الشيتات هادو هما سيليكون هايلين دار 13000. Les mesures 80,000 هذه 55,000 50,000. نشوف نجوز نوريكم. هذا 4000 هكذا بك 30 22. نشوفو 65. لا ولد كبير، هذه bébé جات. مليانة. توالف قاسيات عام. قطعي فيها من فوق، من بعد الله يسلمك. تحطي هذيك قطعتي داخل ال tiroir. هادو c'est des boîtes à biscuits 20,000. هادو شابين. اهو. مش كاين هاي البنات، انا كنت صورت لكم déjà la dernière fois، ما حطيتلكمش les prix تاع les tapis. هي اليوم puisque je suis là، on va profiter نقول لكم على les prix. هام ليك راهم حاطين لكم شي سوان هاد 35. خلاص نديرو نجي هذا الشكل، نشوف كيفاش يجي خشين. كاين تاني هكا، كاين تاني هادو مشابين 80,000. شوف خشان، كاين plusieurs. شوف فيهم les modèles، مازالوا من تحت، ما نقدرش ندور. هادو 5. دوك نجيب الدم. هادو ما تحط فيهم السومة. هذاك gazon. هذا gazon 80,000. هاك شوف. قدامه كامو يلصق في الارض. هذا يلصق في الارض 80 تاني. هذا تاني 80. d'accord، هذا قلنا اللي وريتهم لكم دوكا 80,000. انا وريتكم les modèles، فيه بزاف الالوان. هذا وهذا هو 35، وريتهم لكم 35. هذوك اللي تاع les salles de bain، هادو ما تاع les salles de bain. 45 ولا 45 خشين عليه، وكاين تاع 20. 35، كاين 45 وكاين تاع 20. هادو ما يجو carrément في la baignoire ولا في ال receveur de douche. Voilà، يجيب les ventouses، هاوليك très bien. شحال ثاني شباب. 22، هذا ما تدخل 25. هذا مكان الصغار، الصغار 15 والكبار ب20. كاين هكذا، هادو اللي قلت لي ب20. هادو شوف البنات شحال شابين ب20. هذاك اللي قال لي 15 هذا. وينو؟ الحاف واللي قدامه 15. 15 20 صورتهم. هادو ما 20. شوفوا un grand choix de couleurs هايلين. شوف شين مليح مع الشتا راهي جايه، غير ب20,000. هاوليك عنده فيهم les couleurs، بزاف les couleurs. ها في ال rose، في ال bleu، orange، في ال vert. وهادو 50,000 هذاك. هذا 50 بصح qualité عليه، وكاين تاع 40 صغير 40. d'accord، كاين هكذا تاني. باش يبان. هذا 50، ها وهذا الصغير عليه 40. هذا تاني تاع الدخله، ها شابين وفيهم les couleurs aussi البنات. هادو 20,000. هذوما تاع la salle de bain ب100,000، هذوما ال marron. وهذا اللي منا ب150، ها راه تاع les fleurs 150 complet البنات تاع ال salle de bain. هذا ب170,000. la matière تاعو كيفاش دايره. هذا وريته لكم la dernière fois، دار 80,000. La matière شابه، هذا شابه. هذا ب120,000، c'est pour les toilettes. هاوليك هاوليك تاع 190، هذاك الموديل اللي وريت لكم شابين. قال لكم anti-tache، anti تدفق فوق الزيت ما يتقعش، فوق الماء ما يتنغسلش normalement. قال لكم anti-tache اللي تتمسحيه برك هكذا. راكم نزيد نوريكم هادو، شوفوا شباب تاع la fourrure، oh là là، 2000 دينار، magnifique magnifique. هاوليك هادوك اللي وريت لكم تاع نجيهم مليح، une pièce ب 140، كي تدي deux pièces 270، شابين. 920، 380، la qualité. هادوما la série 80,000، شابين. عندو des tapis شابين صراحة يعني. ها راه 80 في ال marron. كاين pour les chambres d'enfants 350. المهم البنات نزيد نصور لكم شوية هنا. هادو تاع الدخلة نصورهم لكم، شابين هادو تاني 80,000. هذا 40، هذا ثاني كاين هكا 40. هذا ثاني normalement une seule pièce ب160. وهنا les vases وريتهم لكم déjà la dernière fois، كملوها بالازهار هذيك. Voilà تاع Missonnier هكذا. هذا ال marché تاع الخضرة هاوليك، باش ما تزيدوش تقولوا لي وين جاي بازار امينو. هاوليك هذا ال marché تاع الخضرة، هايلك لتحت هنايا طريق principale، وهنايا الجنينة، هاي الجنينة هنا هكذا، هذه طريق principale. هاوليك الحيط هذه الطلعة تاع ال marché تاع الخضرة. هاوليك بازار امينو، هاوليك juste en face، هاوليك بازار امينو اللي يبيع المواعين. هاوليك كاين juste قدامو chirurgien dentiste، هاوليك spécialiste en prothèses.